ايه ده؟ لا انت بتصحى بيه ايه؟ لا اله الا الله، صوم عشان هقول لك الفجر عشان لازم نصوم. العجينه جوه وبيمشيها على السطح السخن ده. عارف الطبله بتاعت الاستاد؟ رمضان واحد بس الذكريات اتغيرت بين 3 أجيال. ده مش شخص معين هو لا اللي لا بيعمله. لا ماشي زلابيا. زلبي. المنظر ده انا كنت بشوفه في المسلسلات، لانه المكان اللي انا كنت ساكنه فيه ما كانش فيه اجواء رمضان في الشارع خالص يعني. الكنافه كنفاني، انا من شبرا اصلي فموجود لحد دلوقتي اصلا. يعني عايز اقول لك الكنافه دي مختلفه ومتعه بقى كطفل ان انا انزل اقعد اتفرج عليه وهو هي زلابيا في الاول في الاخر، كل الحاجات السكريات دي كلها زلابيا. ابتديت اشوفه فيزيكلي لما السوبر ماركت ابتدى يعملوا كحركه قدامه في الكنافه والقطايف. المنظر ده شفته على كبر جدا. الطشت اللي جنبيه ده الحله دي جواها السائل بتاع الكنافه، ويحط جوه البتاع دي عامله زي الكوره كده وفيها خرام من تحت، يحط فيها السائل ويقعد يعمل كده. العجينه جوه وبيمشيها على السطح السخن ده عشان تستوي يعني. تقعد بقى الكنافه تنشف، يلمها يوديها عند الميزان ورا. اسمه ايه بقى اللي بيعمل؟ لا يعني المهنه دي. الراجل بتاع الزلابيا، البتاع اللي بيعمل الزلابيا عامل زي الدش، والزلابيا بتنزل في البتاع السخنه دي وتقلب زلابيا، تحط عليها. انت عارف هي ايه زلابيا؟ كوره كده. انا في واحد وانت بتورولي دلوقتي فاكره بيبتدي يبنيها بقى من تحت من الطوب ويحط جواها الحته اللي هيحط فيها النار. لا مش زلابيا، استنى فهو طقس معين زي زينة رمضان كده بيحصل قبل رمضان ب3-4 أيام. ايه ده؟ لا كنافة؟ مش عارف، اصل الكنافة كده مليانة شعر، اللي هو بيعمله ده بيعمل حاجة في الآخر هتبقى رفيعة عاملة زي الشعر، ده ممكن يبقى كنافة مش زلابيا. المهنة نفسها اسمها الراجل بتاع الكنافة. لا يعني ما فيش حاجة أقولها. طب يا جماعة انتوا عمالين تجيبوا ناس جامدة قوي يا جماعة في قائمة أحسن 10 برضه. زكية زكريا، يعني ما اعرفش اسمه. أستاذ إبراهيم نصر، زكية زكريا. لما أقول لك بخ انفخ البلالين عشان عيد الميلاد يا نجاتي يا عاطف. مقالب اي ثينك ان هو ممثل يعني، بس هو اتشهر قوي في ده. انا كنت بحبه كممثل، بشوفه كاركتر لذيذ قوي، بس انا ما بحبش برامج المقالب، ما بتضحكنيش. ولا مثلا المشهد اللي على الشمال ده شفته، ولا الشخص اللي على اليمين ده شفته قبل كده. انا ما اعرفش ده مين، ايه اللي هو بيعمله ده. اكيد ده كان مشهد بيضحك جدا. ده من اكتر الناس اللي حببتني في فكره الكاركترايزيشن اصلا، اللي هو ده راجل بينزل يعمل نفسه حاجه تانية خالص وينزل يعمل مقالب في الناس، ولحد دلوقتي اقعد اتفرج عليها واستمتع. انا شايف ان ده ممكن يبقى مقلب، اللي هو بيعمل نفسه ست ما شاء الله عليه، ربنا مش رازقها قد كده يعني، ويروح يخوف الناس ولا يضحك الناس باي طريقه. عمل بصمه بلس، وانا دايما بنتفرج عليه لان في رمضان احنا بنتفرج على الحاجات ورا بعض. البرنامج جاي في وقت هنخلصه عشان في مسلسل بعده او وات ايفر، فديفينتلي كان بيتشاف. كنت بحس ان الحاجات مش ستيجد زي دلوقتي. معظم برامج المقالب بتبقى تحس ان هم متفقين. هو ممثل طبعا جامد جدا. بشوفهم كتير في نادي الصيد، كانوا بيقعوا على راسي وبعض اكسرهم واطلع منهم البذر الغريب ده النبات السخيف. الخروب ده قدام المدرسه، ومشروب رمضاني واقع في حته كده مش فاهمها. ده بموت فيه لحد دلوقتي. كل ما حد يبقى رايح اسوان اقول لهم يجيبوا لي منه، او غالبا هكسر سناني قريب عليه، بس بحبه جدا. كان بيخش بيتنا كسناك اكل يعني انت وانت بتشربه بتبقى حاسس ان هو حلو، بس لو انت هتاكله بتجيلك لحظه كده، معرفش انا ممكن اكون انا تعبان برضه عادي، ابص كده عليه اقول له انا ليه باكل خشب. هي حاجه ملهاش اي 60 لازمه في الدنيا. اقول لك على حاجه، ده ممكن يبقى، استنى والله ممكن اوصل لده. ايه ده؟ بيتعمل منه مشروب طعمه مدي على ورد كده شويه، بس انا مش حاسس ان هو مرتبط برمضان ده بالذات. عادي يعني قشطه، تلاقي في محلات عصاير كتير بتعمله. عسل بحبه يعني. مشروب احمر، انا بفتكر اسمه، مش عارف اسمه بس انا عارفه 100%. بيتعمل منه عصير احمر بيتشرب في رمضان. احنا في بيتنا عمرنا ما عملنا يعني، احنا بالنسبه لنا كركديه بس. رمضان ما فيش لا قمر الدين ولا خروب ولا الحاجات دي. ده بالنسبه لي انا تريت يعني، هتخليني اروح اجيب خروب. له انا ليه باكل البتاع زي الدوم كده يعني. الدوم ده جزمه هو والدوم يعني. انت الدوم برضو في نفس الصفر. الدوم طعمه جميل جدا كعصير، بس انت تاكل الدوم هتلاقيه بيرشق. انا ليه باكل زلط؟ اللي هو ايوه بيبقى دايما العلبه عليها صوره ورده. هو ده الكركديه معلم. لا في واحد تاني جنبه. ايه اللي عليه ورده؟ الخروب ما عليهوش ورده. هو ده خروب؟ انا فاجئتك. جيت في وقت مش مناسب. مش عارف. طيب ده خروب، يبقى مش ده اللي عليه ورده. دول باين عليهم شبه صحابنا إلمو. عايز اقول ان ده ساسمي ستريت بس مش قوي يعني، مش حاسس انه مرتبط برمضان باي طريقه.
اسمهم ايه بقى؟ مابت شو صح؟ عايز الفيرجن المصري؟ لا طبعا مش هفتكر خالص. ده انت بتختبرنا بقى. عالم سمسم صح؟ انا كنت كبرت يا مدحت. اللي انا عارفه عن رمضان بوجي وطمطم. مين دول بقى ما اقدرش اقول لك. بس دول مصري صح؟ باين انه شعرهم، الشعر اللي على الشمال ده كيرلي، وبره ما عندهمش شعر كيرلي احنا اللي عندنا. انا من بتوع بكار. يعني انت ما تعرفش حتى الشخصيات دي مين؟ اللي على الشمال ده سمسم صح؟ اللي هو الاخضر. هو بقى مرتبط بيه نمنم، ده نمنم؟ ما اعرفش بصراحه. شكل العرايس شبه المابت شو بتاع بره، بس يعني اي ثينك ان ده عالم سمسم. لا ما عداش عليكي حاجه اسمها زازا وجرجير؟ الاسم مش غريب، بس انا ما اتفرجتش عليه، مش رمضان بالنسبه لي خالص يعني. دي بقى تخيطه ممكن يعني، ما اعرفش. مش عارف، لا ما اعرفش. ده العصاير اللي بتتباع في رمضان. ده كركديه الابيض ده وفي تفتكر إيه؟ خروب، هقول لك اسمه ايه. البيضه دي صوبيا. هم ليه في اكياس؟ عشان هو مفيش غيرها. اللي ليه في الكاس امال في ايه؟ لانش بوكس يا جماعه. انا مش فاهم ايه اللي حصل في مصر والله. ما بيتباعوا في الكاس يا جدعان لحد دلوقتي. اي ثينك صوبيا، ما اعرفش اسمه ايه، بس عارفه انها مشاريب بتتباع في رمضان والناس بتشربها من الكيس وكده. طبعا بقى في ازازه معينه بس بتبقى غاليه جدا، واللي هو نفس المشروب يعني. اللي هي أو لا يعني. العصاير يعني. العصاير يعني ممكن وانا رايحه حته او كده يبقى في الطريق مثلا، بس ما اعرفش هو صوبيا فعلا ولا حاجه اسمه. صوبيا. اوكي. الصوبيا دي اصلا في ناس ما تعرفهاش. ما انا بتهزر طبعا، مستحيل. انا دي اتحدى فيها. لو سليم ما عرفهاش يبقى لا طبعا. انا متاكد ان سليم عارفها. انت حطيتني قدام الامر الواقع، انا والله العظيم عارف ده اسمه ايه، بس مش هتيجي. انا الذاكره عندي مش قد كده. بس عارفه صوبيا. ايه يا جماعه في ايه؟ هي كنت سبت الرهان. ايه ده، انت كنت مستني ان انا اقول صوبيا؟ لا اكيد عارف الصوبيا يعني، بس هي الاسم ما كانش جاي في دماغي. بس احبش الصوبيا على فكره. سالت بس نسيت دلوقتي الصوبيا دي ايه اصلا يعني انا مش بشربها، وبرده اجان في بيتنا هو ما فيش غير كركديه في رمضان. ما نعرفش كل الكالتشر التانية. واضح ان انا جاهله جدا. عادي. ديكوريشنز رمضان في الشوارع، تقفل الورقه كذا مره وتقصقص حتت معينه منها، لان لما تيجي تفردها تاني بتعمل الاشكال دي. مين اللي بيعملها تفتكر؟ العيال الصغيره. ده زمن طيب بقى. دي زينه رمضان كانت بتتعمل من الورق والنشا. زينة رمضان طبعا رائعة. اللي هي في الشارع دي. للأسف برضو لا، ما عشتش التجربة دي خالص. بس احنا في المدرسه زمان كنا بنعمل الحاجات دي. لا انا بتكلم اللي في الشارع دول. ده مجهود جدا، اصل انا شايف صح. صفوف. مين اللي بيعملها بقى؟ العيال نصابه. هو ده. يعني فاهم، يا رب ما اروح شبرا ما اتضربش. كل شقه بتدفع فلوس. ما فيش انت الحدود ما سمعتش عنها خالص. بس حكاية بنلم وكده سمعتها في المسلسلات، فاهمة الفكرة بس ما عشتهاش يعني الحتة اللي أنا ساكنة فيها ما كانش في مجال. الناحية التانية ما فيش عمارات أصلا. بيطلعوا العيال ايه تلف على كل العمارات، على كل الشقق. عمو احنا محتاجين 5 جنيه عشان زينة رمضان، وهو بجد الشاف البتاع ده كله تكلفه 2 جنيه. بس انا ده حدث ما كنتش بشارك فيه عشان ابويا ما بينزلنيش. بس اتنصب عليه. انا دي بقى اللي كانت مضايقاني. ما تسيبني انزل ونعمل حاجه كويسه فاهم. هتيجي فوازير. مشكله بقى. هقول لك على حاجه متخلفه عقليا دلوقتي. وانا صغير كنت بتلخبط ما بين نيلي، صفاء ابو السعود، صباح، فيروز. طبعا نيلي، فوزير نيلي دي عشق. نيلي وصفاء ابو السعود ده تخلف عقلي. ليه بقى؟ لان هم بس بيقدموا نفس المنتج، فانا كطفل محتار. انا شايف ان هم نفس الشخص، فدي نيلي. سمعت عنها فين دي؟ ماما كانت بتفرجني على الفوازير القديمه يعني، وهي صغيره في رمضان كنت بتقعد تتفرج على الحاجات دي، وقررت ان هي عايزه تتفرجهم. اضطريت ان انا اعرف دي مين عشان ماما ما تقتلنيش لما ارجع البيت. فوازير نيلي وشيرين زي فودافون وموبينيل كده صح؟ يعني انا بالنسبه لي نيلي وشريهان وسمير غانم هو رمضان. وانس بشوفهم خلاص انا رجعت دخلت جوه رمضان تاني. ده استعراض في فزوره ما وش يعني. بالنسبه لي احلى ذكريات يعني. كل الحاجات التانية الناس تانية بتفتكر مسلسلات مش عارفه ايه، انا بالنسبه لي الفوازير. بالنسبه لوقتها كانت ممكن تكون احلى حاجه اتعملت. لما جيت اتفرج عليها ما كانش مش حاسس ان كان فيها اي حاجه تشدني. انا جيل بنتي ما حضرش الفوازير تقريبا، وفرجتهم على حاجات هي واصحابها وانبهروا برضه. طبلة والمعادي بيخبطوا بيها. مين اللي بيخبط؟ الراجل اللي هو بيقعد ينزل في الشارع يقعد ينادي على الناس صح؟ ينادي على الناس ليه؟ عملوا ليه؟ عشان يصحيهم، عشان هقول لك الفجر، عشان ساعتها لازم نصوم. مسحرات، طبلة اسمها صح؟ طبلة المسحرات عادي، دي عدت عليا. وينادي اصحى يا نايم. دي الطبلة ودي جلدة باين اللي هو ماسكها. احنا اللي عندنا كان في الشارع. انت ضحكت ليه؟ اللي لا عندنا طبعا في الشارع ذكريات ضحك. كوميديا صريخ. مين الراجل ده؟ اللي هو بيخبط. انه ده عمه اللي بيصحي الناس، ممكن يبقى النداه يعني.
الالارم مثلا. ما كانش فيه مسحراتي في المنطقه وفجاه ظهر، فانا معلوماتي عنه ان هو ايه في بتاع السينما الجميل، تن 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 اسعى يا عم مدحت جميل كده. وانا في اعدادي مدرسه في واحد في المنطقه عارف الطبله بتاعت الاستاد دي عدت عليا الحمد لله. حاجه عندنا حسيت فجاه بالنقص الرهيب وان انا مش من هنا، بس الحمد لله كان عندنا مسحراتي دي برامس. اقسم بالله هارت اتاك. انت مش بتتسحر، انت بتموت يا مدحت. مش بتتسحر، انت بتصحى فيه ايه؟ لا اله الا الله. صوم ماسكها كده بوم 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 بوم، فرعب. فما كناش بننام بقى. السرفايف ان انت تطبق عشان لو نمت هتموت. او بيصحينا عشان نشرب اخر بق ميه او ناكل. ايه الوجبه دي؟ سحور. يبقى ممكن ده. مسحراتي. برافو عليك. شرفتنا يا سليم في فلاش باك. شرف ليه. ذكرياتك انت في رمضان؟ طول عمري رمضان بالنسبه لي كان التانج. عارف التانج اللي هو البودره ده كان بيتحط في الميه يعمل عصير اناناس. احنا ده كان في رمضان بس اللي كنا بنجيب التانج ده، فانا كنت بستناه ونقعد نشرب تانج ونلعب بلاي ستيشن مع بعض. ده اكتر حاجه نوستالجيك بالنسبه لي في رمضان. شكرا يا سليم، كل سنه وانت طيب. وانت طيب. شرفتينا يا مروه فلاش باك. ذكرياتك مع رمضان كويسه والله حلوه بجد. احلى حاجه اللمه بتاعت رمضان والناس تتجمع فانا بالنسبه لي رمضان ناس. شكرا يا مروه، كل سنه وانت طيب. وانتوا طيبين. شرفتنا يا مسعد فلاش باك. شكرا جدا، كل سنه وانتم طيبين. ذكرياتك ايه مع رمضان؟ ده في كل العصور جميل، انا بحبه في كل الاوقات. بحس ان هو كل سنه ليه جماله كده وطقوسه الخاصه يعني. كل سنه وانت طيب. شكرا جدا وكل سنه وانتم طيبين.